السلام عليكم، معاكم لؤي. لو كنت أول مرة تشوف القناة ما تنساش تعمل اشتراك للقناة ولايك للفيديو وشير للفيديو لو عجبك. النهاردة هنتكلم معاكم عن قصة اختفاء الفنان ريكو. الفنان ريكو طبعا كلنا عارفينه، هو مغني شعبي وممثل مصري مواليد القاهرة سنة 1967. بدأ العمل الفني سنة 1999 وبدايته مع النجم محمد منير، وبدأ يشتغل لوحده مع فرقة غنى شعبي، وبدأ يشتغل في السينما والتلفزيون، وحصل على شهرة كبيرة بالأعمال اللي هو عملها. وريكو متجوز مرتين وليه 5 ولاد. طبعا كلنا عايزين نعرف هو اختفى فين ريكو، وهنبدأ من هنا الحكاية. مشكلة ريكو هي كانت الإدمان والنصب، واتحبس أكتر من مرة، وده اللي أدى إلى ضياع شهرته وجمهوره وكل اللي كانوا بيحبوه. وطبعا صعب جدا جدا استكمال مسيرته الفنية. طب واتقبض على ريكو بسبب ايه؟ اتقبض على ريكو بتهمة النصب على شخص اسمه حسن محمد. قام حسن محمد بتوكيل المحامي وحيد الكيلاني وقدم دعوى قضائية ضد ريكو في جنح عابدين بتهمة النصب في مبلغ 25,000 جنيه، وإن ريكو وعده إن هو يعمل له أعمال غنائية وهيحقق من خلالها شهرة كتير. وبعد فترة اكتشف إن العمل وهمي وكذب، وأخد ريكو الفلوس وما عملش لحسن أي حاجة. ومش دي أول مرة الشرطة تقبض على ريكو. بعد كده اتحبس ريكو على ذمة قضية تعاطي مخدرات. كان قاعد هو واصحابه في شقة في العبور، كانوا بيتعاطوا الهيروين، وجات لنيابة العبور بلاغ بوجود مجموعة من الشباب متجمعين في شقة بيتعاطوا مخدرات. ساعتها راح رئيس النيابة بإصدار أمر باقتحام الشقة والقبض عليهم. وبعد القبض عليهم بان إن ريكو كان موجود في الشقة دي، واتحبسوا كلهم 4 أيام على ذمة التحقيق. وظهرت نتيجة تحليل الدم إيجابية كلهم. بس مع كل ده الجمهور ما نساهوش، وكان متفاعل مع القضية دي على السوشيال ميديا بطريقة بشعة ساعتها، لحد ما ظهرت براءة ريكو. وصرح ريكو في لقاء تلفزيوني بعد براءته إن كتير من أصحابه المقربين بعدوا عنه ورفضوا مساعدته، أولهم سعد الصغير اللي وصفوا ريكو إن هو قليل الأصل، وإن كان لازم يقف جنبه ويدعمه في المحنة اللي هو كان فيها. والمصايب ما بتجيش مرة واحدة. بعد ما بدأ يقف على رجله عمل حادثة، ودي اللي خلته ان هو يبتعد تاني عن عالم الفن لمدة اكبر. لكنه قرر يرجع تاني ويكمل ألبومه الجديد اللي كان مسجل فيه 7 أغاني قبل القبض عليه، وقال ان الألبوم ده هو اللي هيبدأ يحيي ريكو تاني ويحيي أغانيه. وقال ريكو ان هو متعاطف مع بعض المساجين اللي كانوا معاه، وان فيهم ناس كتير مظلومين. وطلع اخو ريكو وقال ان هو كان رايح الشقة دي يتفق على فرح يخص صاحب الشقة، واتقبض عليه عن طريق الغلط، وهو ما اشتركش معاهم في تعاطي المخدرات. وقال ان ريكو لحد دلوقتي بيصرف على فرقته اللي هي متكونة من 5 اشخاص، وبيحب الخير وبيعمل اعمال خيرية كتير. ريكو كان رايح يتفق على فرح عند حد دايما بيجيب له افراح زي متعهد، هو مؤلف اغاني في شقته في منطقه العبور. فالضابط اللي هو رائد شرطه واخده ورايحين يتفقوا على فرح عند الراجل دوت. فوجئوا اللي فيه قوه جايه تقبض على الراجل بتهمه اللي هو اتجار في المخدرات، وهو راح يقبض عليهم. فوجئ بوجود الفنان ريكو ورائد شرطه ومحامي معاهم، فاخدوهم عشان يدخلوهم في القضيه عشان تعمل الشغل الاعلامي اللي موجود للوزاره. وبعد فترة الغياب والمحنة اللي عدت بريكو رجع تاني بفيلم اسمه الأب المذنب. ومن هنا نقدر نقول إن أنت سهل تنجح بس صعب تستمر في النجاح. وشكرا ليكم.